أبدأ إن شاء الله. يا قرة عيني يا جد الحسنين، يا قرة عيني يا جد الحسنين، صل يا من تسمعني على سيدنا النبي. يا نور من نور يا بهجا وسرور، يا نور من نور يا نبينا يا بهجا وسرور. يا رب وعدنا نزور جمعا في حرم النبي. يا قرة عيني يا جد الحسنين، صل يا من تسمعني على سيدنا النبي. بمقام الحسين طيب الأصلين، بمقام الحسين طيب الأصلين، جئنا للزيارة نصلي على النبي. يا قرة عيني يا جد الحسنين، صل يا من تسمعني على سيدنا النبي. يا كامل الأوصاف لين الأعضاء، يا كامل الأوصاف يا لين الأعضاء، قلبي لنحوك طاف يا سيدنا النبي. يا قرة عيني يا جد الحسنين، صل يا من تسمعني على سيدنا النبي. يا كاملين المعنى بكم أتهنى، يا ربي تجمعنا مع آل بيت النبي. يا قرة عيني يا جد الحسنين، صل يا من تسمعني على سيدنا النبي. في العمل يا أحمد يوم طلعت المشهد، والأنبياء تشهد إنك رسول الله. كيف العمل